ابن اخي ما كثير شاطر، مرة ها انا غلطت ورحت لعنده انا مشان درس مسوس شوي هيك قد حبة العدس الحورانية، ضل ياخذني 4-5 مرات لحتى خلصوه، ومرة قلع لي الصاغ وترك لي المسوس. ايه بغوروا القلب. هلا نشفوه مزبوط. عبي عبي شبكة نعياني. خدي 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 خدي. شو هي تنشيفة الثانية ولا الثالثة؟ إذا ما بعمل هيك أنا منين بدي لحقلكم بال.